rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Donc, Inch'Allah, غادي نشوفوا le schéma narratif de la boîte à merveille. Donc, le schéma narratif de la boîte à merveille. D'accord? Donc, le schéma narratif de la boîte à merveille. Donc, من بعد ما شفنا la fiche de lecture et la présentation du personnage. كنا شفنا في الفيديو السابق اللي نخلي لكم في la description le lien ديالو. D'accord? Donc, كنا شفنا la fiche de lecture. D'accord? La fiche de lecture et la présentation, التقديم ديال présentation du personnage. La présentation du personnage. Donc, هادشي اللي شفنا في الفيديو السابق. La fiche de lecture et la présentation du personnage de la boîte à merveille. Aujourd'hui, on va voir le schéma narratif. Donc, restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo باش تستافدوا أكثر. D'accord? أول حاجة غادي نهضروا عليها في le schéma narratif. Tout d'abord, سنعرفوا شنو هما les étapes يعني المراحل ديال le schéma narratif. أول حاجة عندنا la situation initiale. شنو هي la situation initiale؟ دونك كتكون عندنا l'état est stable comme ça. دونك هذه هي la situation initiale. دونك هنا عندنا الأحداث كتكون زيرو، يعني ما كاينش، يعني الاحداث هادئه، ما عندناش لا مشاكل لا والو، يلا كنتعرفوا على لي بيرسوناج ايتترا. من بعد كيجي عندنا واحد ليليمون اللي كيتسمى ليليمون بيرتورباتور. دونك ليليمون دونك ليليمون بيرتورباتور. دونك هو المرحله الثانيه في لو شيما ناراتيف. دونك هنايا غيبدا عندنا، تشوفوا معايا هاد السهم غادي تبقاو متبعينو معايا باش نعرفوا به جميع المراحل. دونك ليليمون بيرتورباتور هو يعني الاحداث غادي تتغير، يعني غادي الفليش غادي يطلع. دونك هنا غيوليو عندنا دي بروبليم، دونك غيولي عندنا المشكل او العقده ديال يعني العنصر المشوش في القصه ديالنا. داكوغ. من مورا هاد ليليمون بيرتورباتور غيجي عندنا لي بيريبيسي. داكوغ، لي بيريبيسي. دونك شنو هما لي بيريبيسي؟ دونك هما يعني هاد بحال اللي هكا غادي نمثلهم لكم، يعني هو التطور ديال هاد ليليمون بيرتورباتور، واما كيكون التطور او كنبداو نبحثوا على لي سوليسيون. الوغ من مورا ليليمون بيرتورباتور غتجي عندنا لو دينومون. دونك ملي كنقول لو دينومون c'est-à-dire la résolution يعني la résolution du problème. يعني غادي يجي عندنا الحل ديال المشكله. داكوغ، لا ريزوليسيون دو بروبليم. من بعد لا ريزوليسيون دو بروبليم غادي يجي عندنا لا سيتوياسيون دونك غادي عندنا لا سيتوياسيون فينال. الوغ لا سيتوياسيون يعني المرحله الاخيره، لا سيتوياسيون فينال. دونك لا سيتوياسيون فينال كتكون سوا كنا عندنا فيها جوج الحالات، سوا heureuse يعني سعيده، ou bien malheureuse يعني حزينة أو تعيسة، malheureuse. داكوغ. دونك هذه هي لا سيتوياسيون فينال. دونك غادي نعاود معكم تلخيص. قلنا لو شيما ناراتيف مناش كتكون. أول حاجة عندنا لا سيتوياسيون انيسيال. قلنا لا سيتوياسيون انيسيال الأحداث كيكونوا ستابل. داكوغ، سواء كنقولوا سيتوياسيون انيسيال أو بيان ستابل يعني الأحداث كيكونوا هادئة. من بعد كيجي عندنا ليليمون بيرتورباتور يعني العنصر المشوش ديال القصه، يعني غيبدا عندنا واحد المشكل يعني باش يتطوروا عندنا الاحداث. داكوغ. دونك الاحداث كيطلعوا بحال هكا شويه. من بعد كيجيو لي بيريبيسي يعني التصاعد ديال هذوك المشاكل او بدايه كنبداو نلقاو الحلول. دونك كيجي عندنا لو دينومون يعني الختام ديال هاد لو دينومون يعني كنبداو نلقاو لا سوليسيون، الحل ديال المشكل. داكوغ. من باش تجي عندنا لا سيتوياسيون فينال يعني الوضعيه النهائيه اللي كتكون سوا heureuse ou bien malheureuse. فوالا. دونك في الاخر غادي ترجع عندنا ليطا ستابل، سواء غادي تكون سعيده او حزينه. هذه هي لا سيتوياسيون فينال. فوالا، هذا هو المعنى ديال لو شيما ناراتيف. غادي ندوزو غادي نشوفوا لو شيما ناراتيف دو لا بواط ا ميرفي. زيليف كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا لو شيما ناراتيف دو لا بواط ا ميرفي. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا سيتوياسيون ستابل. دونك جي اوبليي ستابل. داكوغ. دونك لا سيتوياسيون ستابل اللي قلنا هي المرحله لا سيتوياسيون انيسيال. داكوغ. دونك عندنا سيدي محمد. شكون هو سيدي محمد؟ كيف ما عرفناه في البريزونطاسيون دي بيرسوناج قلنا هو لو ناراتور يعني الراوي، اي لو بيرسوناج برينسيبال والشخصيه
الرئيسيه في دون لا ترانكيليتي، يعني كيف ما قلت لكم انها لا سيتوياسيون ستابل كتميز لينا بلا ترانكيليتي يعني لو كالم داكوغ اي لو بونور. دونك هو كيعيش في لا ترانكيليتي يعني مرتاح، و لو بونور يعني سعيد افيك سا فامي مع العائله ديالو دون لا ميزون دو لا فويونت. كيف ما عرفنا انهم ساكنين في لا ميزون دو لا فويونت يعني دار شوافه داكوغ. il évolue dans deux mondes يعني كيعيش في عالمين مختلفين. deux mondes, celui de l'imagination يعني عالم ديال الخيال grâce à sa boîte à merveille d'accord. عالم الخيال اللي كيتخيل من خلال لا boîte à merveille ديالو et celui de la réalité والعالم ديال الواقع اللي هو عايش فيه مع لا فامي ديالو في لا ميزون دو لا فويونت. دونك هذه هي لا سيتوياسيون ستابل. شفنا ان سيدي محمد كيعيش في لا ترانكيليتي وسعيد مع العائله ديالو، كيعيش عالمين يعني عالم ديال ليماجيناسيون غراس ا سا بواط اي عالم ديال لا رياليتي مع سا فامي. فوالا هذه هي لا سيتوياسيون. ليتاب 2 هي ديال لو شيما ناراتيف دو لا بواط ا ميرفاي توجور. دونك هي ليليمون بيرتورباتور. ليليمون بيرتورباتور او عنصر تشويش او عنصر اللي غادي يدير لنا المشكل في القصه داكوغ. دونك هو المشكل الوحيد اللي عندهم في القصه هو سي لا روين دو بير. il a perdu tout son argent au سوق دو حيك. دونك بمعنى الاب غادي يدير افلاس يعني ما يبقى عنده حتى شي حاجه، حيت غادي يمشي غادي تقول ليه لاله زبيده صفام انه يشري ليها واحد البغاسلي من السوق، وغادي يمشي فاش غادي يبغي يخلص هذاك البغاسلي غادي يبقى يتزايد هو وهذاك البائع، وغادي في الاخر غادي يتناقش هو وياه وغادي يصدق فاش يبغي يخلصو ويرجع الصرف. غادي يدير الصرف في واحد المشواغ باش يدخل هذاك المشواغ في الساكوش ديالو يعني واحد الشكاره التقليديه اللي كانت هذيك الساعه. غادي يبغي غادي يطيح ليه عوض ما يخشي في الشكاره غادي يطيحو في الارض وغادي يمشي. فاش غادي يوصل للدار غادي يلقى راسو ما عنده حتى شي ريال. دونك هنايا غيولي عندنا لا روين دو بير يعني ما يبقى عنده شي حاجه، بالتالي ما غاديش يقدر يفتح لاطولي ديالو، ما غاديش يقدر يفتح الورشه ديالو، وغادي تقترح عليه الزوجه ديالو انه يمشي يتسلف من عند صحابو التجار، ولكن هو ما كيرضاش قال لها انا ما غاديش نمشي نتسلف من عندهم ايتترا. دونك بالتالي غادي نشوفوا في لي بيريبيسي شنو غادي يوقع داكوغ. دونك هذا هو عنصر التشويش، هو فاش غادي الاب يفقد الكابيتال ديالو كامل داكوغ. بدنا شفنا ليليمون بيرتورباتور او العنصر المشوش، قلنا من موراه الايطاب الثالثه هي لي بيريبيسي. دونك لي بيريبيسي قلنا هو التطور او التسلسل ديال هذوك الاحداث، يعني كيبقى اما كيتكاثروا المشاكل اما كيبقاو يتزادوا لنا لي سوليسيون ايتترا باش ندوزو الحل داكوغ. دونك كدرنا الطرق باش ندوزو الحل. دونك قلنا من بعد ما فقد لو بير دو ناراتور فقد لو طرافاي ديالو باردون فقد لارجون ديالو يعني فقد الفلوس ديالو وطاح في الافلاس. دونك الزوجه بقى ولا كينقر ولا كيقول للزوجه ديالو اقتصدي ما تبقيش تعمري اتاي ما تبقيش ديري هادي اقتصاد ديالها ما يبقاوش عندنا الفلوس ايتترا. ناضت الزوجه ديالو كيف ما قلت لكم اقترحت عليه انه يتسلف من عند لي زامي ديالو، مي هو ما كيرضاش وما بغاش يتسلف من عندهم. دونك شنو القرار اللي خدا؟ ان لو بير اي اوبليجي دو كيتي سا فامي. دونك خدا القرار انه يمشي يكيتي سا فامي يعني يمشي بعاد على العائله ديالو. علاش؟ بور ترافايي باش يخدم داكوغ كوم مواسونور. دونك شنو هي مواسونور؟ يعني كوم حصاد، حيت هذاك الموسم كان موسم ديال الحصاد. دونك قرر يمشي لي زونفيرون دو فاس بما ان العائله كتعيش في فاس. دونك قرر يمشي النواحي ديال فاس ويخدم كوم مواسونور يعني كوم حصاد باش يجمع إلفا راماسي دو لارجون باش يجمع الفلوس pour ouvrir à nouveau son atelier باش يفتح من جديد لاتولي ديالو يعني الورشه ديالو يفتحها من جديد. دونك كان ضروري خصو يمشي يخدم خارج المدينه. هذا هو الحل ديالو، هذا هو الحل اللي عنده باش يجمع الفلوس ويعاود يفتح لاتولي ديالو ا نوفو. دونك هذه هي ليطاب الاولى ديال لي بيريبيسي. غادي نشوفوا ليطاب الثانيه داكوغ شير زيليف. دونك بالنسبه غنشوفوا لي بيريبيسي الثاني هو ان سيدي محمد اللي هو متعلق بالاب ديالو كيا دو نوفو دو لا فييفر. دونك جاتو طلعت ليه السخانه مره ثانيه. كيف ما كنعرفوا ان سيدي محمد الحاله الصحيه ديالو ضعيفه على قد الحال، دونك بالزربه كيمرض. دونك طلعت ليه الحراره نو فا با او مسيد. دونك ملي طلعت ليه الحراره ما خلاتوش الام ديالو يمشي للمسيد داكوغ، غادي يبقى معاها في الدار. دونك سيدي محمد كيا دو نوفو دو لا فييفر نو فا با او مسيد. ثاني حاجه ثالث حاجه عندنا في لي بيريبيسي هو لاله عيشه ولاله زبيده. دونك لاله عيشه لاله زبيده اي سيدي محمد غونت فيزيت ا سيدي العرافي. دونك مشاو يشوفوا سيدي العرافي. شكون هو سيدي العرافي؟ هو سي ان فويون
هو واحد الشواف داكوغ افوغل، شواف لي اعمى داكوغ. دونك بالنسبه لاله عائشه مشات عند هاد لو فويون علاش؟ باش تشوف الزوج ديالها من بعد ما وقفاش معاه ايتترا، مشات تزوج عليها حقا بغا الوليدات داكوغ. دونك لاله زبيده مشات تشوف واش الزوج ديالها غادي يجي، واش الابن ديالها غادي صح ايتترا. دونك النصيحه دونك هو قال لهم هذيك الهضره اللي بغاو يسمعوا داكوغ، يعني خداهم على قد عقلهم، وقال لاله زبيده بلي سيدي محمد خاصو يبقى يزور الاولياء الصالحين يعني الاضرحه ايتترا. دونك هذا هو البيريبيسي الثالث. باقي لنا واحد البيريبيسي باش نكمل. شير زيليف بالنسبه للبيريبيسي الثالث والرابع باردون. دونك ان ميساجي فيان دو لا بار دو سيدي عبد السلام. دونك جا واحد الميساجي دو لا بار دو سيدي عبد السلام. اشنو جاب معاه؟ il apporte des provisions. ميساجي يعني واحد الشخص اللي جا كان خدام معاهم ولا كان في ديك القريه وجا من طرف سيدي عبد السلام، جاب دي بروفيزيون دو لارجون يعني جاب فلوس للعائله اي دو بون نوفيل واخبار ساره على الاب بان الاب بخير وعلى خير، وانه غادي يسالي هذه الفتره ديال الخدمه ديالو وغادي يرجع لسا فامي باش يفتح لاطولي ديالو ا نوفو. دونك هادشي هما الاخبار اللي جاب ليهم هاد لو ميساج داكوغ. فوالا شير زيليف بالنسبه لو دينومون. دونك هو الحل داكوغ، كنلقاو الحل المشكل العويص ديالنا داكوغ. دونك بيان كنقولوا لو دينومون او بيان ليليمون دو ريزوليسيون كيف ما شفنا. دونك هو شنو هو الحل بالنسبه لنا في هذه القصه؟ حيت المشكل الكبير كان عندنا هو ان الاب دار الافلاس واضطر انه يمشي للمدينه، يمشي يخرج من المدينه باش يخدم. دونك الحل هو غادي يكون لو روتور دو بير داكوغ. دونك الصاعقه ديال هذه القصه هو ان الاب كان مشى، بالتالي غيكونوا عندنا مشاكل. لا دونك الحل ديال هذه القصه هو لو روتور دو بير، ديك العوده ديال الاب ابري ان موا دابسونس. دونك من بعد ما مشى خدم كوم مواسونور يعني كوم حصاد، سالا هذاك الشهر جمع شويه الفلوس، دونك بالتالي رجع للعائله ديالو. دونك لو روتور دو بير ابري ان موا دابسونس هو لو دينومون. دونك عقلوا مزيان على هذا الحل ديال القصه هو لو روتور دو بير داكوغ. الوغ لا سيتوياسيون فينال يعني الوضعيه النهائيه فاش غادي نوصلوا لنهايه القصه هو ان لا فامي في ا nouveau dans le bonheur et la tranquillité. دونك العائله كتعيش مجددا في لو بونور يعني في السعاده، لا ترانكيليتي الهناء داكوغ. سيدي محمد دونك سيدي محمد عنده واحد ليطا بسيشيك في شكل. دونك ملي كيكون الامور مزيانه دونك هنايا كيرجع لا بواط ديالو. سيدي محمد recouvre sa boîte à merveille. دونك عاوتاني عاود حل لا بواط ا ميرفي ديالو. دونك خصنا نفهموا غير ان سيدي محمد فاش كيكون سعيد يعني كيدخل هذاك العالم ديال ليماجيناسيون، يعني كيدخل هذاك العالم ديال الخيال ديالو. سينو الا كان حزين كيبقاو لي زوبجي كيبانوا ليه عاديين، مثلا كان عندهم مسمار اي لعبه كيلعب بها كتبقى تبان ليه في هذاك الشكل. اما ملي كيكون سعيد ايتترا بما انه العوده ديال الاب ديالو والعائله بدات كتعيش في الهناء، دونك هنايا سعيد دونك غادي يبدا يخدم لنا لو موند ايماجينير ديال سيدي محمد. فوالا شير زيليف هذه هي لو شيما ناراتيف دو لا بواط ا ميرفي. كيف ما شفنا العائله من بعد ما كانت كتعيش في الهناء غادي نشوفوا ملخص داكوغ بالزربه لهاد المراحل كلهم اللي شفنا. من بعد ما العائله كانت كتعيش في الهناء دونك في ليطا انيسيال، جا عندنا لو دينمون اللي هو لا روين دو بير يعني الاب دار الافلاس، دونك اضطر انه يمشي يخرج خارج المدينه. من بين لي بيريبيسي انه مشى خارج المدينه باش يخدم ويجمع شويه الفلوس. الام والابن والجاره مشاو يشوفوا لينا العراف. من بعد جا عندهم واحد الميساجي دونك واحد المرسال جاب لهم شويه الفلوس ايتترا، طمنهم على الاحوال ديال الاب حيت هذيك الساعه ما كانش عندنا التواصل كيف ما دابا. من بعد غادي يرجع لو بير، غادي يرجع العوده ديال الاب، هذه هي لا سوليسيون. ومن بعد جاتنا لا سيتوياسيون فينال يعني غادي يرجعوا ليطا انيسيال يعني العائله غادي تعيش من جديد في السعاده ايتترا. دونك غادي خصكم ضروري تعقلوا على هاد لي زيتاب حيت غادي نحتاجوهم ملي غادي نبغيو نديروا لا سيتوياسيون دو باساج، يعني غادي نحطوا الباساج في اينا مرحله في القصه داكوغ. دونك جيسبر كو سي كلير. الا عندكم شي تساؤل ما تنساوش تخليوه ليا في لي كومونتير. اي ا تري بيانتو. او revoir.